السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون، تحية كبيرة لكم الكل. كما راكم، معكم لطفي Double Kanon في فيديو جديد. فيديو تاع اليوم un peu spécial، حساس، parce que راح نحكيو على خاوتنا المتقاعدين تاع الجيش، المعطوبين تاع الجيش، المحقورين تاع الجيش، المظلومين تاع الجيش. القوة جماعة اللي كانت تحارب وقت الإرهاب، والقوة اللي كانت هي في الصفوف الأولى، واللي كانت هي اللي تغامر وتعفس رجلها على المينا باش تتفلق علاها وتطير رجله ومعليش ويلقاه صابر، والاخر خرجت فيه رصاصة الاولى او l'accrochage طاح فيه، والاخر مات، والاخر من والديه menacés، والاخر ولاده، والاخر كذا، والاخر ضيع صحته. ها هذم مساكن اليوم يعاملون بطريقة جماعة يعني يحشم العبد يقول صرات في الجزائر، يحشم يشوف كو يقول ما كانش منها. جماعة راكم متاكدين هذه في الجزائر؟ في كل بلاد يا جماعة، في كل بلاد الجيش هو رمز تاع ديك البلاد، رمز القوة والافتخار والعظمة والهمة والهيبة. الجيش وش بيك، الجيش نفتخروا به احنا، ونفتخروا بالصاعقة والقوات الخاصة، ونفتخروا به بكل البرية والبحرية كل. يا جماعة اليوم السلطة تاعنا تهين الجيش، تهين هاد الأفراد، تهينهم بالضرب وال lacrymogène وطيح في الأرض وتمرميدة مساكن ويعيطوا وكأنه مجرم مسكين. هل هذه معاملة؟ est-ce que لقيتوا سلطة في بلاد من البلدان تهين الجيش تاعها؟ jamais صرات، صرات غير عنا احنا في الجزائر. تشوف les images تقول محال، بالك خاطئة، بالك بلاد أخرى. سلطة تهين حتى الجيش، أهانت الطالب وأهانت المعلم وأهانت الطبيب والتعليم والدين وأهانت كلش، حتى الجيش رحتوا تهينوا الجيش. الجندي هذاك اللي خرج الظاهر يا جماعة او مش كي طالب ولا كي او مش طامع في المستقبل، تعدل له المستقبل، ça y est المستقبل تاعو مسبل فيه، راه ضاع، ça y est تقصوا رجليه والاخر كليه، ça y est ما كانش، او يخمم على ولاده، ولاده ما ياكلوش كي الناس وما يلبسوش كي الناس، بلا دواء. تسمى هاد السلطة واش عندها في قلبها هاد السلطة يعني؟ وانا متاثر تسمى، مش حاب ندير parce que راك تعرفوني، تسمى ما حاب نمد سؤال برك، حاب نختم فيديو ونمد سؤال برك. les généraux تاع الجزائر، الجنرالات، ما فيكمش واحد راجل، راجل فحل؟ ما فيكمش واحد فحل يخاف ربي ويقول لا، انا ضد هذا العمل، انا ضد اهانه الجيش، انا ضد هاد الافراد اللي كانوا معانا في الجبل وضحاو؟ ما فيكمش واحد برك يصلح؟ واحد برك يا جماعة، واحد من الجنرالات، والله واحد يكفي برك يوقف ويقول لا، تدافع على الجيش. ما فيكمش واحد عنده غيره على الجيش؟ ما فيكمش واحد هكا فحل يوقف معاهم؟ احنا حتشي، انا فنان وحفيظ دراجي روح حتشي قولها حتشي دي تنشر برك نهضروا وزني ثقيل. كي يوقف جنرال ويقول لا لا، ما كانش منها، ما نرضاوش احنا بشي، ولا لا لإهانة الجيش. ما فيكمش واحد يا جماعة يروح لهذه السلطة اللي حاكمها السعيد يعطيه زوج كفوف يقول له روح تلعب، تخرب في البلاد، تضرب في الناس الكل، طيح في الهيبة تاع كل المؤسسات. العدالة طيح لها الهيبة تاعها، السياسة طيح لها الهيبة تاعها، الدين، المؤسسات الدينية تاعها طيح لها الهيبة تاعها، كلش كلش ما بقينا نصدقوا في حتى شيء. حتى الجيش حب طيح له هيبة تاعو، يعودوا يضربوه، الناس تضحك علينا يقولوا ها الجيش تاع الجزائر يضرب في بعضاه. عيب. انسان هذا السعيد بوتفليقه يا جماعة انسان نكره، نكره، ما عنده historique، ما عنده تاريخ في النضال السياسي، ما عنده تاريخ في النضال الثوري، اسمه ما مكتوب في حتى كتاب من الكتب الجزائرية، ما existe يش، نكره. عنده غير ستيل وهذاك اللي يمضي فيه باسم خوه مسكين المريض اللي في غيبوبة بالزمهريري، او يمضي له في بلاصتو وينحي شكون يحب ويحط شكون يحب. ما كان جنرال فحل ويفاجئ قلوب الجزائريين حتى بتصريح، ما قلتلكش تمرد ولا اخرج، بالعكس دافع على الجيش، دافع على المؤسسة تاعك، برهن باللي راك فحل. الجندي مش خايف، خرج تضرب بلا رجلين وتضرب، وانت جنرال متكسل ها في دارك ومهبط راسك وساكت. تعرفوا يا جماعة في عهد الجنرال توفيق كنا كي نشوفوا les généraux نخافوا، نقولوا les généraux ها business، هاو تاجر، هاو دايرها واعر. في عهد السعيد بوتفليقه عاد الجنرال وش خرده، عبارة عن جبان، قلبكم كل مرخص، قلبكم كل هك مهبطين روسكم، الشعب كل شاف ياه ظهرتوا كيما هكا، كلكم خايفين منه، كلكم خايفين من القرارات تاعو، واحد فيكم ما يوقف مع الجيش، ما يوقف مع الجنود. اليوم الشعب الجزائري فهم صح شكون يقضى على الارهاب، شكون يتخذ موقف صح، وشفنا في المواقف باللي هذوما كلهم absents متخبيين هكاك وقت الجبل يا جماعة، وقت الرسمي هادو هم اللي كانوا في الجبل. ونزيد نقول لكم حاجة باش نختم بها، راني ما نحبش نهضر قلبي معمر يا جماعة، او قلبي معمر والله. تحية كبيرة لهاد الجنود، ربي يحفظكم وصح تحبوا بلاد. نقولها لكم، نقولها لكم يا جماعة، والله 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 لو كان حبوا هاد الجنود يعطيوكم طراحه، والله يزرقوكم وينحيوا لكم السراول يبعثكم درايق عريانين والله. بصح هاد ما جنود مش محبين فوضى، خاطرك هذا من المتقاعدين يعرفوا قيمة الوطن ويعرفوا قيمة الفوضى ويعرفوا قيمة الانزلاقات، وانتم تتهموهم وحرق pneu، حرق pneu. تحسب السيد خايف منك، السيد وعفس عامين تفلقت وما قتلتوش، طاروا رجليه في السماء والسيد مازال حي ومازال واقف ويطالب في حقه. والله يكون يتحرشوا عليكم، والله يزرقوكم، بصح هما لا. ويعجبوني ديما هذاك البارا والبيري هذاك الكل، ديما كي يهضروا يقولوا الزملاء تاعنا، الزملاء، نحترموا الزملاء تاعنا، خاطر الناس يعرفوا قيمة الجيش. الجيش لازم يبقى متوحد، الجيش ما يغروش انه يحرشك علاش باش تضربني نضربك. قادرين يا جماعة، بصح ما يحب ما يديروهاش، خاطر الرجال ويعرفوا قيمة الرصاصة ويعرفوا قيمة القطرة الدم تاع الجندي تاع الزميل، ما يضربوش، يتضرب وما يضربش. تحية كبيرة لكم خاوتي، ربي يحفظكم، السلام عليكم.